هلا والله بالشباب، رجعنا لكم مقطع جديد، واليوم مقطع عن شرح ب FC فيفا الصينية، لعبة جميلة جبارة. بتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان نوصل ل10,000 متابع. يلا بينا لنبدأ. أول شغلة ندخل لهون، تدخلوا يوميا تاخدوا 10 نقاط ب FC مجانية كل يوم على 6:02 بالليل، تاخدوا 20 نقطة يوميا. بنروح هون ناخد مشان الهدايا، هدايا مجانية. ندخل لهون ناخد، هون بناخد يوميا 5، ندخل هون ناخد هدايا نقاط طلب أكون تصرفوها. ندخل على الأحداث. ندخل نشوف ايش الوضع، ايش في ما في. وأحداث ما لعبته هذا الأحداث، ما حبيته، بس في لاعبين أقوياء فيكن تلعبوه تاخدوه اللاعبين، أي لاعب بدك تاخده. ادخلوا هون تلعبوا هاي تدريب، تاخدوا هدية. نرجع. نلعب هاي المهام اليومية. تلعب أول واحدة 3 مرات، تاني وحدة مرة، تدخلوا على تاخدوا المهام. بيجيكوا لاعبين كتير، 133، 140. تشكيلتي هي 93. هي تشكيلتي. هون بندخل مثلا بيحطولكن شي بتدخلوا عليها ترقية للتشكيلة عشان كمان تزيد اوفر اللاعبين، أو عفوا اوفر تشكيلة. ندخل على السوق. هون نقسم بين اللاعبين، تاني وحدة بتبيع اللاعبين، تاني وحدة بتبيعها وهون بتستلمه، بتستلم اللاعبين اللي بعتهم. ثم نرجع للمتجر، بتاخد يوميا هدية هاي مجانية اللاعب من 100 114. ثم نقاط هي تلك تاخدوها من المهام، هون تصرفوها هون. هي لعبة حلوة، لعبة جبارة، لعبة جميلة، لاعبين أقوياء. من هون بتاخدوا النقاط، بتاخدوا يوميا 5 مرات. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.